السلام عليكم اخوان. هذا الفيديو غادي يكون spécial على الفيديوهات، المختلف على الفيديوهات الاخرين. هذا خارج اطار الفراخ ولا الحيوانات بصفة عامه. هذا الفيديو غادي يكون نحو النباتات. كما كتلاحظوا امامكم اخوان، هاد القرعة راه طالعه ما شاء الله اللهم بارك، ال deuxième étage طالعه من التحت من قدام الباب، ما شاء الله اللهم بارك وزيد في ذلك. ودقنا الحصيلة ما شاء الله، وحبيت نبارطاجيها معكم وتشوفوها نتوما الحصيلة كيفاش طلعت ما شاء الله اللهم بارك وزيد في ذلك. اللي شاف شي حاجة اخوان يقول اللهم بارك وزيد في ذلك. ها انتم اخوان شوفوا الحصيلة ديال هاد القرعة اللي طالعه من التحت. الام ديالي ما شاء الله اللهم بارك هي اللي زرعاتها في الدار، وانتم كتشوفوا الحصيله. والسلام عليكم، ونتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله الرحمن الرحيم.